بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين، وليس نرجو سواك فادرك إلهي دارات. قبل الفنا والهلاك يعم دنيا ودين، وما لنا ربنا سواك يا حسبنا. يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين، نسألك والي يقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين. يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الوسيع الرحيب فانظر إلى المؤمنين. نظره تزيل العنا عنا وتدني المنى منا، وكل الهنا نعطاه في كل حين. سالك بجاه الجدود والي يقيم الحدود عنا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين. يزيل للمنكرات يقيم للصلوات، يأمر بالصالحات محب للصالحين يزيح كل الحرام، يقهر كل الطغام، يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين. رب اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام، يدوم في كل عام على ممر السنين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول. رب استجب لي أمين عطاك ربي جزيل، وكل فعلك جميل، وفيك أملنا طويل فجد على الطامعين. يا رب ضاق الخلاق من فعل ما لا يطاق، فأمن بفك الغلاق لمن بذنبه رهين، واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب، واكشف لكل الكروب واكف أذى المؤذين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إنا نسألك أن
استبعثنا في هذا اليوم إلى كل خير ونعوذ بك أن نجترح فيه سوء أو نجره إلى مسلم أو يجره أحد إلينا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دارات قبل الفنا والهلاك يعم دنيا ودين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين نسألك والي يقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الوسيع الرحيب فانظر إلى المؤمنين نظره تزيل العنا عنا وتدني المنى منا وكل الهنا نعطاه في كل حين سالك بجاه الجدود والي يقيم الحدود عنا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يزيح كل الحرام يقهر كل الطغام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين رب اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على ممر السنين رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين عطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك أملنا طويل فجد على الطامعين يا رب ضاق الخلاق من فعل ما لا يطاق فأمن بفك الغلاق لمن بذنبه رهين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكف أذى المؤذين اللهم
بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إنا نسألك أن تبعثنا في هذا اليوم إلى كل خير، ونعوذ بك أن نجترح فيه سوء أو نجره إلى مسلم أو يجره أحد إلينا